اما اللي بغى يعترض، بغى يتجاحد، بغى يتجادل، ما عندناش الوقت لهذا الشيء. العمر قصير، العمر قصير جدا، ما عندناش الوقت نضيعو مع اي واحد. واحد مثالي هو يضيع لك انت وقتك. عندنا واحد الهدف وهو تبليغ ما تعلمناه للناس، صافي حنا خدامين فيه. اللي عجبو هذا الخير مرحبا، اللي ما عجبوش راه ما مفروضش على حتى واحد تصنت ليه. قالت يا رسول الله وما لنا أكثر أهل النار؟ قال تكثرن اللعن وتكفرن العشير. جوج الأسباب ردي منهم البال: كثرة اللعن، الله يلعن السب واللعن باللغة ديالك، بالدارجة تاعك، بالأمازيغية ديالك، من كثرة اللعن اللسان ردوا البال. وتكفرن العشير، أي أن بزاف ديال العيالات ما كيشكروش النعمة ديال الزوج. قليل فتلقى شي مرة معترفة براجلها اللي دار والو، ما عمرها تشكرو، ما عمرها تشجعو، ما عمرها تبوس ليه راسو، ما عمرها تعترف ليه بالفضل. هذا هو المشكل. الراجل خدام تيتقاتل تيدمر، كيمشي يجيب الرزق، تيخلص الضو، تيخلص الماء، كيقابل الدراري، كيتقدى، عاطي المرأة حقها، ما تيفسد، ما تيسرق، ما تيشرب، ما تيتعداش، ما تيظلمش. ولكن المرأة كيبان هذاك الراجل والو، تيبان ليها والو، زايد ناقص، ما عنده حتى شي قيمة، ما عرفاش قيمته. ولا تشكر لزوجها وتقلل من جهوده وتحتقر. اش كاع درتي؟ كاع الناس كيديروا هكا، واش غنتا بوحدك اللي داير؟ سير شوف فلان اش دار، سير شوف فلان اش دار، واه فلان فين مشى، واه هذوك فين داروا، هذوك اش شراو. فلا بد أن تؤدي المرأة حق زوجها، لأنها إذا أدت حق زوجها فقد أدت حق ربها، لأن الله هو اللي أمر بهادشي.